السلام عليكم مشاهدي ومتبعي قناة أم رحاب للخياطة، مرحبا بالجميع. من بعد ما تواصلوا معنا الزبائن ديالنا الكرام فيما يخص هاد la lancette الاخرين اللي درنا بالنسبة les articles ات ديال crêpe هنا بالسقلي، يعني طالبونا بالالوان وطالبونا يعني بالصورة تكون واضحة. اليوم في هذا المقطع هذا غادي نحاولوا ان شاء الله نعرضوا عليكم الالوان، يعني la gamme اللي كاينين في الكريب السقلي. اذن على بركة الله، قلنا noir الكحل، l'orange، le jaune صفر، كاين داك ال vert eau بارد شي شويه، داك الكاموني، كاين واحد bleu ciel كنظن واضح هنا، vert gazon، كاين واحد اللون بحال اللي خزي بارد، l'orange مهرس شويه، داك اللي سميتو بالغوج احمر، وتقريبا ما بين l'orange والاحمر، يعني ماشي داك الاحمر الفاقع. وكاين هذا اللون كاشيري او هذاك ال rose، ما غاديش نقولوا فوشيا ولكن مهرس شويه، المهم كاشيري باش معروف بزاف. اذا هادو هما الالوان ايها الاخوه. وبالنسبة للزبائن اللي طالبونا بالالوان ديال كريب، وهنا حاولت نقرب مزيان شوية الصورة باش تكون واضحة. هنا كنتقل la gamme اللي درنا قبل منه، ال crêpe piqué. هادو هما الالوان ديالو، يعني حتى بعض التساؤلات اللي جاونا في les commentaires بغاو الزبائن يعرفوا الالوان كاملين. المهم حاولت هنا نقدم بهذا الشكل. كاين الموف، كاين الزيتي، citron، كاين ال bleu ciel. ال bleu ciel فيه des يعني واحد جوج درجات، ال beige، bleu marine، كاين هذا ال bleu jean، le jaune الصفر ديالو باين هنا بارد. كاين واحد اللون مهرس شوية بالموف، يعني مهرس شوية ما بين الموف وداك بحال اللي قلتي ترابي. كاين واحد ال blanc cassé مفتوح ثاني، كاين واحد الخزي spécial، خزي gris، كاين rose bébé، mauve clair حجري، وكاين vert eau. غادي نحاول نوضح مزيان vert eau. هنا في الصورة صراحة ما بانش مزيان، اخضر مائي هنا صراحة ماشي هذا هو اللون الحقيقي ديالو، يعني غير في هذا اللون هذا، هذا ال vert eau هذا. اذن مشاهدي الكرام، بالنسبة لل vert eau هنا واضح مزيان، هذا هو ال vert eau هنا واضح مزيان. وكاين هذا اللون هذا، للاسف ما انتبهتش ليه، هذا يلاه لقيتو هنايا قطعناه في ال rouleau، ما بين واحد الخزي وال citron. وكاين le jaune داك الفاقع، كاين اللي تيبغي داك الالوان الفاقعه. وكاين هاد l'orange ما ذكرتوش، المهم حتى هو ما انتبهتش ليه، حتى هو راه كاين بالنسبة في la gamme. بالنسبة للملاحظه اللي غادي نعطيكم، داك الكريب السقلي راه كمية محدودة، راه كنت شرت لها المسالة. هاد ال crêpe piqué تبارك الله يعني عندنا واحد الكمية اللي مناسبة بالنسبة لنا، la gamme ديالو كامل au rouleau. المهم اللي بغى شي حاجة مرحبا به، المحل راه كنظن واضح. اللي بغى يتواصل معنا في les commentaires وفي المسائل هذا مرحبا بالجميع. السلام عليكم.